شوفي شوفي شلون الزباين بلشت تفوت لعند دغري. آخ لك اشتهيت وقت اللي كنا نحن يفوت لعنا زبون يفش الخلق قوي بالريق ما في. بينه وبيني يعني أنيس رزقته معسرة شوي. قصدك تقول إنه نحس يا بعدي، ولك هالزلمة ما بيشوف الخير، لا هو ولا كل مين اشتغل معه. أنا نفدت منه. لك نصيحة، ارجعي صالحي عزيزي، شوفي بغاجة شلون صارت من وراها. لك شو البغاجة هي؟ قشطة قشطة.